يعطيكم العافية. أنا زميلكم مصعب الصفدي، طالب طب سنة خامسة من الجامعة الهاشمية. إن شاء الله راح أكون معكم في شرح للفالفولار هارت ديزيزز أو الهارت ميرمرز. خلينا نحكي تمام. الهارت ميرمرز هي عبارة عن جزء لا يتجزأ من الفالفولار هارت ديزيزز. يعني الهارت ميرمرز هي مقدمة بشكل سريع. لما أنا أحكي هارت ميرمرز تمام، الميرمرز هاي لها العديد من الأسباب. تمام، خلينا نحكي 90% من الأسباب بتكون المشكلة بصمامات القلب valvular heart diseases. لذلك علشان نشرح هذا الموضوع لازم نكون فاهمين ال valvular heart diseases. تمام. طيب ايش في اسباب اخرى ممكن تعمل عندي هارت ميرمرز غير ال valvular heart diseases او غير امراض الصمامات؟ تمام. ممكن اول شيء طبعا امراض الصمامات ال valvular heart diseases في عندي aortic stenosis, mitral regurg, mitral stenosis, aortic regurg، اللي هم 4 امراض راح نحكي عنهم بالتفصيل. بالاضافه لانه ممكن يكون السبب congenital heart diseases. تمام، امراض خلقيه congenital heart diseases. الcongenital heart diseases مثال عليها الventricular septal defect والatrial septal defect، مشكله بالسبتم بين الفنتريكلز ومشكله بالسبتم بين الاتريومز. او ممكن يكون عندي patent ductus arteriosus واللي هي جزء من الهارت خلال عمليه الديفلوبمنت لازم ما يكون موجود. الطفل يلي بينولد بالبيتنت داكتس ارتريوسس بضل هذا الجزء موجود عنده، بده عمليه جراحيه لتصحيحه او ممكن يتصحح لحاله مع مرور الوقت. تمام. طيب غير هيك ايش ممكن تكون الاسباب للهارت ميرمرز؟ ممكن تكون الاسباب فانكشنال. تمام، يعني اسباب ما لها علاقه بالصمامات ولا اسباب لها علاقه بالكونجينيتال هارت ديزيزز. فانكشنال او بنسميها فلو ميرمرز، زي مثلا الانيميا ممكن تعمل عندي ميرمرز. البريجنانسي تعتبر فيسيولوجيكال ميرمر خلال البريجنانسي، وهو تغير طبيعي خلال الحمل يصير في عندي ميرمرز عند الام. تمام. ممكن الهايبر ثايرويدزم ممكن تعمل عندي ايضا الميرمرز. وممكن كمان الفيفر مرات تعمل عندي ميرمرز. طيب في امراض اخرى ممكن تكون بالقلب ممكن تعمل عندي ميرمرز، زي مثلا الهايبرتروفيك كارديوميوباثي او الانفكتيف اندوكاردايتس. انفكتيف اندوكاردايتس اند الهايبرتروفيك كارديوميوباثي. تمام. لكن 90% من الاسباب زي ما حكينا بتكون المشكله في الفالفز او في صمامات القلب. تمام. علشان نحكي عن صمامات القلب خلينا نراجع بشكل جدا سريع الاناتومي تبعيت الهارت. الآن القلب الاناتومي تبعته بشكل جدا بسيط مكون من 4 هارت فالفز. عندي 4 صمامات. الفانكشن الأساسية لصمامات القلب إنها تخلي الاتجاه تبع الدم unilateral direction، تخلي الدم يسري باتجاه واحد وتمنع الارتجاع أو الباك فلو. تمام. لذلك لما أنا أحكي الهارت فالفز معناته أنا بقسمهم لقسمين أساسيين. تمام. عندي الاتريو فنتريكولار فالفز الاي في فالفز أو الاتريو فنتريكولار فالفز، والسيميلونر فالفز سيميلونر فالفز هي الصمامات الهلالية. من اسمها الاتروفنتريكولار فالفز هي صمامات موجودة بين الاتريوم والفنتريكل. تمام، بين الاتريا والفنتريكلز، بين الاذين والبطين. تمام. بينما السيميلونر فالفز موجودة بين ايش؟ بين الفنتريكلز والميجر ارتريز اللي عندي. تمام، الشرايين الكبرى الموجودة عندي. طيب خلينا نحكي عن الاتروفنتريكولار فالفز، الصمامات بين الاذين والبطين. هم نوعين. تمام، المايترال فالف او هم اثنين سوري، المايترال فالف والترايكسبيد فالف. تمام. المايترال فالف بيكون موجود على الليفت سايد. تمام، جاي بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل. تمام، وهو بايكسبيد فالف. شو يعني بايكسبيد فالف؟ يعني مكون من ورقتين فقط. تمام، تو ليفلتس، anterior leaflet and posterior leaflet. تمام. المايترال فالف مكون من تو ليفلتس anterior and posterior. تمام. بينما الترايكاسبيد فالف جاي على الرايت سايد، فهو بالتالي هو بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل، وهو صمام ثلاثي الورقات. تراي من اسمه ثلاثي، فبالتالي في عندي 3 ليفلتس anterior leaflet posterior leaflet and septal leaflet. تمام. ومعلومة جدا مهمة انه دائما البريشر على الرايت سايد بيكون اقل من البريشر على الرايت سايد. عشان هيك الامراض يلي بتصيب الهارت بالغالب بتكون مصدرها من الليفت سايد، لانه البريشر هناك عالي، فبالتالي المشكلة بتكون من المايترال فالف. فالمايترال فالف البروبلمز فيها كومن اكثر. هسه رح نيجي على الصورة، بس خلينا نحكي عن الاناتومي بشكل جدا سريع. السيميلونر فالفز ايش هي السيميلونر فالفز؟ هم تو فالفز ايضا، الايورتيك فالف والبلمونري فالف. تمام. الايورتيك فالف هو عباره عن جاي بين الليفت فنتريكل والايورتا. تمام، هو صمام بين الليفت فنتريكل اند الايورتا. الايورتا هو الميجر ارتري والشريان الرئيسي اللي بيوزع على باقي الشرايين في الجسم. الايورتيك فالف مكون من 3 كاسبس. تمام، فياته 3 ورقات ايضا، رايت كورونري كاسب، ليفت كورونري كاسب اند نون كورونري كاسب. اوكي. بينما البلمونري فالف جاي between the right ventricle and the pulmonary artery. تمام. فياته ايضا ايش؟ 3 كاسب، 3 ورقات ايضا، وهو على الرايت
كاسب والليفت كاسب والانتيريور كاسب. تمام، هدول هم ايش صمامات القلب. طيب صمامات القلب هم 4 اذا: مايترال فالف، تراكسبت فالف، ايورتيك فالف، بولمونري فالف. تمام. في عندي شيء اسمه فيبرس سكيلتون اوف ذا هارت، هذا هو اللي بيثبت الصمامات على الهارت. تمام. بالتالي انا الصمامات مثبته ضمن كاردياك فيبرس سكيلتون، بدعم هاي الصمامات وبحافظ على شكلها وبيعزل الالكترو او الالكتريسيتي بين الاتريا والفنتركلز، ما بيخلي الكهرباء اللي موجوده بالبطين تروح على الاذين ولا الاذين ايش تروح على البطين. فهو ايضا الفيبرس سكيلتون اوف ذا هارت بيعزل عندي الكهرباء تبعية الهارت. نيجي الان على الصوره اللي هون. تمام. دائما الابيكس هون بتكون باتجاه الليفت، اذا هون انا عندي ايش الليفت فنتركل والليفت اتريوم، هذا هو الليفت فنتركل وهذا هو ايش الليفت اتريوم، وحكينا بيناتهم ايش في عندي المايترال فالف او البايكسبيد فالف. طيب بالنسبه للاتاتشمنت تبع المايترال فالف، المايترال فالف هون بكون رابط في شيء اسمه كورديا تنديناي، اللي هي هاي الاجزاء بنسميها كورديا تنديناي. تمام. الكورديا تنديناي هاي جزء اساسي من الفالف نفسه، وبتربط مع الشيء اسمه بابيلاري ماسلز. هاي البابيلاري ماسلز هون، فهي رابطه، الكورديا تنديناي رابطه مع البابيلاري ماسل عشان تثبت المايترال فالف في مكانه. ولانه هو الصمام بايكسبد مكون من ورقتين، فبالتالي عندي تو papillary muscles، عندي anterolateral papillary muscles and posteromedial papillary muscles. تمام. we have two papillary muscles. ولانه البوستيروميديال papillary muscle هي اكثر مصل معرضه انه يصير فيها انقطاع لما يصير في عندي مايوكارديال انفاركشن. ليش؟ لانها جاي بتعتمد على شريان واحد، لانها تغذى بشريان واحد، فاعتمدوا هاي المعلومه انه اذا صار في عندي مايوكارديال انفاركشن اول مصل ممكن تتعرض للانقطاع هي البوستيروميديال بابيلاري ماسل، فبالتالي حتاثر عندي المايترال فالف اكثر شيء. تمام. طيب نيجي الان على جهه الرايت سايد. في الرايت سايد هون انا عندي الرايت فنتركل، this is the right ventricle and this is the right atrium، بيناتهم انا عندي ترايكاسبيد فالف. الترايكاسبيد فالف ايضا مكون من 3 papillary muscles لانه هو ثلاثي الورقات، في عندي anterior papillary muscle، posterior papillary muscle and septal papillary muscle. تمام. والجزء اللي بيربط الفالف مع البابيلاري ماسلز اسمه كورديا تنديني، زي ما انا حكيت لكم من شوي. تمام. فهيلد باي بابيلاري ماسل، بابيلاري ماسلز موجوده على ايش الفنتريكل. اوكي. طيب الان في عندي الايورتيك فالف والبلمونري فالف. حكينا البلمونري فالف بيجي موقعه على الرايت سايد، so this is the right side, this is the pulmonary valve. البلمونري فالف هو الفالف اللي بيربط بين الرايت فنتريكل والبلمونري ارتري. هاي البلمونري ارتري وهي الرايت فنتريكل بيناتهم صمام اسمه البلمونري فالف. اذا البلمونري فالف هو نوع سيميلونر فالف، صمام هلالي. البلمونري فالف ايضا حكينا 3 كاسب مكون من anterior كاسب، رايت كاسب اند ليفت كاسب. تمام. بيربط بين الرايت فنتريكل والبلمونري ارتري. طيب ضل عندي الايورتيك فالف. الايورتيك فالف هو الصمام الذي يربط بين الليفت فنتريكل والايورتا. هاي الايورتا عندي هون. تمام. وهي الليفت فنتريكل عندي هون، هو مش كثير مبين انه متحوش لجوا، فبالتالي هي هون بدايته. تمام. الايورتيك فالف وهو ايورتيك سيميلونر فالف، صمام ايضا ثلاثي الورقات، فياته anterior right and left cusps. اوكي. فهو رابط بين الرايت فنتريكل فياته رايت كوروناري كاسب، ليفت كوروناري كاسب اند نون كوروناري كاسب، وهو الصمام الذي يربط بين الليفت فنتريكل والايورتا. تمام. بين الفنتركلز عندي هنا انترفنتريكولار سبتم. تمام. واللي حكينا زي ما حكينا الصمامات مثبته في مكانها عن طريق الكاردياك فيبرس سكيلتون، فبالتالي بيمنع عندي انه تنتقل الكهرباء من شيء لشيء ثاني. وطبعا زي ما لاحظتوا لما اجينا نحكي عن الايورتيك فالف والبلمونري فالف ما كان في عندي لا بابيلاري ماسلز ولا كوردياي. تمام. فبالتالي حركه الصمام نفسه في الايورتيك فالف والبلمونري فالف ما بتعتمد على البابيلاري ماسلز او على الكوردي. تمام. اللي هي الكورديا تندينياي. تمام. وانما تعتمد على ايش البريشر، الضغط، على عكس المايترال والترايكاسبيد فالف بيعتمدوا على هدول المسلز. برضو معلومه حلوه انكم تكونوا عارفينها، الكوروناري ارتريز اللي على السيرفس تبع القلب من برا مش في كوروناري ارتريز، هدول الكوروناري ارتريز من وين بيطلعوا اصلا؟ بيطلعوا من الكاسبس تبعيت مين؟ تبعيت الايورتيك فالف. مش الايورتيك فالف حكينا له 3 كاسبس، رايت كوروناري وليفت كوروناري ونون كوروناري، هدول لهم ساينسز، كل كاسب لها ساينس، الساينسز تبعت الكاسبس هدول بيطلعوا منها الكوروناري ارتريز. طيب بالنسبه الان حركه الدم خلال القلب كيف بتكون؟ زي ما انتم شايفين هون انا عندي السوبيريور فينا كيفا والانفيريور فينا كيفا. تمام. الدم بتجمع كله من كل الفينز الموجوده في الجسم، بيتجمع كله بالسوبيريور فينا كيفا والانفيريور فينا كيفا، فبالتالي هدول السوبيريور فينا كيفا والانفيريور فينا كيفا بيفتحوا عندي بالرايت اتريوم، فبالتالي اول محطه في القلب بتكون عندي الرايت اتريوم. مجرد وصولي للرايت اتريوم عن طريق السوبيريور انفيريور فينا كيفا راح انزل عن طريق مين؟ عن طريق الترايكاسبيد فالف الى الرايت فنتريكل. تمام. طيب
الرايت فنتركل خلال هاي المهمه انا ايش بكون في عندي الدايستول. انا هسه رح ارجع عيد السيستول والدايستول بالتفصيل، لكن خلال هاي المرحله انا بكون بالدايستول. تمام، بكون الفنتركل لساته ايش؟ ريلاكسيشن. تمام. الان مجرد ما يصير في عندي سيستول انا يصير في عندي كونتراكشن، راح يصير ينقبض عندي ايش؟ الرايت فنتركل. لما ينقبض الرايت فنتركل الترايكاسبيد فالف بيسكر. تمام، مجرد ما سكر الترايكاسبيد فالف مين بيفتح؟ البولمونري فالف، فبالتالي بيروح الدم الى البولمونري ارتري. الان مجرد وصول الدم الى البولمونري ارتري راح يروح على الرايت بولمونري والليفت بولمونري ارتريز ويروح على اللنج. وصوله الى اللنجز راح يصير فياته عندي جاز اكسشينج، راح اخذ الاكسجين واطلع ثاني اكسيد الكربون CO2. بعدين ايش؟ راح يرجع يتجمع الدم عن طريق البلمونري فينز. تمام، اللي هو البلمونري فينز رايت اند ليفت بلمونري فين، راح يروح على الليفت اتريوم. طلعوا كيف انه الليفت بلمونري فينز والرايت بلمونري فينز ايضا بيفتحوا بالرايت سوري بالليفت اتريوم. تمام، فبالتالي بيتجمع الدم على الليفت اتريوم. الان الليفت اتريوم راح تنزل الدم عن طريق الميترال فالف الى الليفت فنتريكل. تمام، لما ينزل الدم الان على الليفت فنتريكل راح يصير في عندي ايش؟ كونتراكشن. راح يصير عندي كونتراكشن بالليفت فنتريكل، فبالتالي بيسكر الميترال فالف، بيفتح الان الايورتيك فالف. لما يفتح الان الايورتيك فالف الدم راح يدخل على الايورتا، والايورتا راح توزعه الى باقي اعضاء الجسم. بشكل جدا سريع البادي برجع الدم عن طريق السوبيريور والانفيريور فينا كيفا للرايت اتريوم، من الرايت اتريوم عن طريق التراكاسبيد للرايت فنتريكل، من الرايت فنتريكل للبلمونري فالف، بلمونري ارتري، لللنجز، بعدين بلمونري فينز، بعدين ليفت اتريوم، mitral valve، left ventricle، aortic valve، aorta، then ايش to the rest of the body الى اعضاء الجسم. طيب الان حكينا عن موضوع ايش؟ الهارت السيستول والديستول. راح نرجع نذكره مره ثانيه، بس قبل ما اذكره خليني احكي لكم عن ايش؟ اصوات القلب، الهارت ساوندز. يعني الان الهارت ساوندز كم صوت للقلب عندي؟ we have 4 heart sound. تمام، انا عندي 4 اصوات للقلب، لكن فقط 2 منهم انا بقدر اسمعه. 2 are audible. تمام، انا بقدر اسمع بس 2. تمام، اللي هم الاس 1 والاس 2. تمام، الاس 1 هذا عباره عن ايش؟ الكلوجر تبع مين؟ الكلوجر اوف مايترال فالف، الكلوجر تبع المايترال فالف اند الترايكاسبيد فالف. بينما الاس 2 هو الكلوجر تبع الايورتيك فالف اند البولمونري فالف. تمام، الاس 1 هي بدايه السيستول. تمام، بينما الاس 2 هي بدايه الدايستول. هدول المعلومات لازم تكونوا عارفينها، انها معلومات بيسك ومهمه جدا. تمام، بدايه ايش؟ الدايستول. طيب في عندي كمان الاس 3 والاس 4، بس هذول ايش؟ ان اوديبل. تمام، ان اوديبل، ما بقدر انا اسمعهم. اذا سمعتهم معناته انا عندي ديزيز باثولوجي. طيب اذا سمعت الاس 3 والاس 4 ايش بسميهم؟ بسميهم جالوبس. تمام، يعني اكسترا هارت ساوند. الاس 3 which is the third heart sound انا متى بسمعه اصلا؟ راح ينسمع بعد الاس 2 مباشره. الاس 2 متى سمعناه؟ في بدايه الدايستول. اذا سمعت الاس 3 معناته انا هون عندي شيء اسمه rapid ventricular filling، انا بسمعه خلال الرابيد ventricular filling. اوكي، يعني الدم قاعد بيدخل بسرعه على الفنتريكل. فاذا كان الفنتريكل عندي متوسع، اوفر ريلاكسيشن، او يعني خلينا نحكي ضعيف، راح يصير في عندي اهتزاز بالوول تبع الفنتريكل، فبالتالي راح اسمع ايش؟ الاس 3. يعني بشكل جدا بسيط الفنتريكل راح يكون مليان زياده دم وهو ضعيف، فبالتالي الدم راح يدخل بسرعه وراح اسمع ايش؟ الاس 3. طيب طبعا اني اسمع الاس 3 حكينا ايش؟ باثولوجيكال، لكن مرات بيكون فيسيولوجيكال. متى؟ عند الاطفال عندهم اس 3 فيسيولوجيكال خلال البريجنانسي، خلال الحمل. الاثليتس الرياضيين انا بسمع عندهم الاس 3. طب متى بيكون باثولوجيكال؟ اشهر سبب لانه يكون باثولوجيكال هو الهارت فيلر. في الهارت فيلر بنسمع ايش؟ الاس 3. فايضا في الدايليتد كارديوميوباثي، في السيفير مايتر ريجير رح نحكي عنه، في الفوليوم اوفرلود ستيتس. اوكي، سو اس 3 ايكوال فوليوم اوفرلود بلس سيستوليك ديسفانكشن. هاي بروزوها المعلومه. تمام. طيب اذا بدي اسمع وين لازم اكون حاطط السماعه؟ على الابيكس. تمام، اللي هي ايش؟ الميترال اريا، وبسمع بالبل اوف ذا ستيثوسكوب. تمام، واخلي المريض على الليفت لاترال بوزيشن. اوكي، الاس 3 ايش اسمها؟ اسمها فنتريكولار جالوب. تمام. طيب الاس 4 انا متى بسمعه؟ بسمعه قبل الاس 1. تمام، يعني وين؟ في نهايه الدايستول، يعني خلال الايش؟ الاتريال كونتراكشن. تمام، يعني اس 4 اس 1 اس 2 اس 3. تمام، الاس 4 بيكون قبل الاس 1، يعني خلال في نهايه الدايستول، يعني خلال الاتريال كونتراكشن. ايش اللي بيصير بالضبط؟ انه الاتريوم قاعد بده يعمل بوشنج للبلد على جهه الفنتريكل. اذا كان الفنتريكل ستيف يعني قاسي وما فياته مرونه، راح ايش يصير؟ في عندي اهتزاز. فهذا الاهتزاز هو صوت الاس 4. اذا البطين ستيف والاذين قاعد بضرب الدم عليه، فانا بسمع ايش؟ الاس 4.
متى ممكن اسمع هذا الحكي؟ بالهايبرتنشن، الايورتيك ستينوسس، هايبرتروفي كارديوميوباثي، اسكيميك هارت ديزيز، ليفت فنتريكولار هايبرتروفي. اوكي، سو اس 4 ايكوال بريشر اوفرلود بلس diastolic dysfunction. وافضل اشي وين اني اسمعه؟ على الابيكس، بسمعه باستخدام البل، والمريض على ايش؟ الليفت لاترال، وبسميه اتريال جالوب. فكخلاصة سريعة للاس 3 والاس 4، اس 3 equal big weak ventricle and اس 4 equal stiff thick ventricle. اوكي، طيب الان انا ليش في عندي بابيلاري ماسلز؟ ليش احنا في عندنا هون بابيلاري ماسلز موجوده؟ ايش وظيفه البابيلاري ماسلز بالضبط؟ تمام، البابيلاري ماسلز وظيفتها انها ايش؟ تضل ماسك الصمام مثبتيته بمكانه وما ينقلب، لانه اذا ما كانت موجوده الصمام راح ينقلب، يصير فياته ايش؟ انقلاب وينعكس. تمام، لما انا صار في عندي كونتراكشن بيكون الضغط جدا رهيب، وفوق الضغط الموجود تبع البلد انا قاعد بعصر القلب، بعمل كونتراكشن، فاذا ما كان في عندي بابيلاري ماسل راح ينقلب الصمام. تمام، فبالتالي بصير في عندي ريجرجيتيشن، ارتجاع، وراح يرجع الدم على لوراء، ما راح يرجع يقدم لقدام. فبالتالي هذا وظيفه البابيلاري ماسلز. عشان هيك اذا انا ما عندي بابيلاري ماسلز بصير في عندي ايش؟ ريجرجيتيشن او ارتجاع دموي. تمام، طيب ما هو اقوى جزء في القلب ككل؟ اقوى جزء في القلب هو الليفت فنتريكل. تمام، الليفت فنتريكل هو اقوى جزء. ليش؟ لانه هو اللي بضخ الدم لكل الجسم، لانه الايورتا موجوده ايش؟ ترتبط مع الايورتيك فالف اللي فاتح في الليفت فنتريكل اصلا. لذلك اي ديزيز على الليفت سايد اوف ذا هارت بتكون اخطر واوضح ان نسمع الاصوات المش طبيعيه اللي موجوده فيها. اهم شيء بنقول هذا الحكي تعرفوا انه بدايه السيستول هي الاس 1، وانا بسمع فيها الكلوجر اوف ذا mitral فالف عند الترايكاسبيد فالف، والاس 2 هي بدايه الديستول بسمع فيها الكلوجر اوف ذا اتريال فالف، سوري الايورتيك فالف عند البلمونري فالف. اذا الاصوات اللي انا بسمعها هي اصوات اغلاق وليس اصوات فتح. تمام، اذا انا الاصوات الوحيده اللي بسمعها من القلب بتكون كلوجر. هيك خلصنا بشكل جدا سريع ايش؟ الفسيولوجي والاناتومي تبعت الهارت. نيجي الان نبلش في الفالفولار هارت ديزيزز. اذا كانت انا عندي مشكله في الصمامات، نبلش اول شيء في المايترال فالف، تحديدا الستينوسس. مايترال ستينوسس يعني المايترال فالف متضيق، ستينوسس في عندي تضيق في المايترال فالف. اوكي، ايش سبب المايترال ستينوسس؟ بحكي لك تقريبا كل الكيسات سببها الروماتيك هارت ديزيز. وات از ذا روماتيك هارت ديزيز؟ ما هو الروماتيك هارت ديزيز؟ الروماتيك هارت ديزيز تمام اللي هو عباره عن مرض تمام بيصيبني لما يصير في عندي acute rheumatic fever. تمام، مع انه مش دائما بيكون عندي، او المريض يعني patient may not recall a history of rheumatic fever، مش دائما راح يريكول الهيستوري اوف rheumatic fever، بس الروماتيك هارت ديزيز بيصير بسبب او بعد acute rheumatic fever. طب ايش هي acute rheumatic fever؟ هو عباره عن مريض صابه تونزيلايتس او فارنجايتس، التهاب بالحلق. تمام، بيكون الكوزيتيف اورجانيزم او البكتيريا اللي سببت عنده الالتهاب هي الجروب A بيتا هيموليتيك ستريبتوكوكس، جروب A بيتا هيموليتيك ستريبتوكوكس. تمام، اللي هي الجي بي اس، جروب جروب جابس، جروب A بيتا هيموليتيك ستريبتوكوكس. تمام، اللي هي الستريبتوكوكس بايوجنز. تمام، طيب الان احنا لما انا انصاب بالعدوى بالتهاب الحلق، البكتيريا هاي الجروب A ستريبتوكوكس فيها شيء اسمه ام بروتين. تمام، هذا الام بروتين ببلش جهاز المناعه ينتج انتي بوديز تهاجم الام بروتين، لكن لسوء الحظ بصير في عندي نوع من انواع الهايبر سنسيتيفيتي رياكشن، تايب 2 هايبر سنسيتيفيتي رياكشن. تمام، بيعمل موليكيولار ميميكري. ليش موليكيولار ميميكري؟ لانه انا الهارت ايضا في التيشوز تبعت الهارت فيها برضه ام بروتين، فببلش الجسم يهاجم كمان الام بروتين تبعيت الهارت اللي موجود اصلا بالفالف، فبالتالي ببلش الفالف يتكسر عندي ويصير فياته تضيق او ايش؟ ستينوسس، فبالتالي هو موليكيولار ميميكري. تمام، اشهر شيء اللي بصير في عندي الترايكاسبيد فالف، وبالتالي بسبب بيعمل عندي روماتيزم في الترايكاسبيد، سوري بالمايترال فالف عفوا، بصير في عندي روماتيزم في المايترال فالف ينتج عندي مايترال ايش؟ ستينوسس. تمام، which is immune mediated damage زي ما حكينا على المايترال فالف بسبب الروماتيك فيفر، سببه كروس رياكتيفيتي بين الستريبتوكوكس انتيجين والفالف تيشو اللي هو الام بروتين زي ما حكينا، فبالتالي يصير في عندي سكارينج اند ناروينج في المايترال فالف. تمام، المايترال ستينوسس اذا صار في عندي ستينوسس تضيق في المايترال فالف، ايش راح يصير في عندي؟ الهارت راح يحاول ينزل الدم من الليفت اتريوم عن طريق المايترال فالف على الرايت اتريوم، سوري على الرايت فنتريكل. تمام، فبالتالي الان صار تضيق عندي، فبالتالي الدم راح يحشر اكثر بالليفت اتريوم وراح تزيد الفوليوم اوف ذا بلاد. زياده الفوليوم تعني زياده البريشر ايضا، فبالتالي راح يصير في عندي elevated left atrial pressure، وايضا ايش؟ elevated pulmonary venous pressure. ليش؟ الدم حشر بالليفت اتريوم اكثر. تمام، راح يبلش الان زي ايش الان الفاتح عندي بالليفت اتريوم؟ البلمونري فالف.
تمام. سوري، اللي فاتح عندي بالليفت فنتريكل، بالرايت فنتريكل عفوا، البلمونري فالف. فبالتالي ايضا البلمونري فينس بريشر، سوري البريشر، عفوا الفالف فاتح بالفنتريكل، بينما الفينز هدول اللي هون فاتحين وين؟ في الاتريوم. فتخيلوا الرايت اتريوم حشر فيها الدم، فبالتالي ايضا رح يصير في عندي ايش؟ تحشير في البلمونري فينز، وبالتالي رح يرتفع ايضا البريشر فيهم، فبالتالي البريشر في البلمونري فين رح يرتفع، فبالتالي elevated left atrial and pulmonary venous pressure، وبالتالي بنتج عندي pulmonary congestion، يحتقن الدم في البلمونري فينز. تمام. اي شيء بيزيد من الفلو خلال الميترال فالف، سواء كان اكسرسايز، سواء كان تاكيكارديا الى اخره، رح يعمل exacerbation للبلمونري فينس هايبرتنشن، لانه انا قاعد بزيد بالبريشر اكثر واكثر، فحتى رح ينتج عندي pulmonary venous hypertension والسيمتومز تبعيته. الان اذا طولت الميترال ستينوزس صارت لونج ستاندينج، رح تعمل عندي pulmonary hypertension، وراح ينتهي في زياده، او عفوا راح ينتهي بالرايت فنتريكولار فيلر، راح يصير عندي فشل على الرايت سايد كامل. ايضا لونج ستاندينج ماترال ستينوسيس ممكن تعمل عندي اتريال فيبريليشن، الريثميا، تمام، بسبب زياده الليفت اتريال بريشر والسايز. قد ما حشر الدم راح يكبر حجمها، ايضا راح يزيد بالسايز. البيشنتس ار يوجوالي بيكونوا اسيمتوماتيك لحتى الميترال فالف اريا از ريديوسد approximately 1.5 سنتيمتر سكوير. تمام. ذا نورمال فالف اريا هي 4 الى 5 سنتيمتر مربع. مش رح يطلع عندي السيمتوم على المريض الا اذا نزل حجم الفالف من 4 سنتيمتر، من 4 سنتيمتر تربيع او 5 سنتيمتر تربيع ل 1.5 سنتيمتر تربيع، وقتها بتبلش تطلع عندي السيمتومز. غير هيك انا بكون في مرحله كومبنسيشن. ايش السيمتومز اللي رح تطلع؟ بغض النظر انا ما بتهمني هاي السيمتومز، انا بس بدور على الميرمر، تمام، اللي هو mitral stenosis murmur. تمام. mitral stenosis murmur. The opening snap is followed by a low pitch diastolic rumble and pre-systolic accentuation. This murmur increases in length as the disease worsens. ايش بيمني اكون عارف من هون؟ بيمني اعرف اول اشي انه الميرمرز اللي بتطلع بالميترال ستينوسس بنسميها ميد ليت دايستوليك ميرمر. تمام. ميد ليت دايستوليك ميرمر. تمام. ايش يعني؟ يعني انا المفروض بالاساس انه الاس 2 بعديها اسمع ايش؟ اوبننج سناب، او سوري، اللي راح اسمع انه بعد الاس 2 عندي اوبننج سناب، راح اسمع رامبلينج دايستوليك بالابيكس والبيل بسبب الروماتيك ديزيز زي ما حكينا فوق. معناته انا ايش اللي راح اسمعه بالضبط في الميترال ستينوسيس؟ راح اسمع ميد ليت دايستوليك ميرمر، الاوبننج سناب بعديها بسمع لو بيتش دايستوليك رامبل، وبسمع اند بري سيستوليك اكسنتويشن. ايش يعني هاي المصطلحات كلها بشكل جدا سريع؟ اوبننج سناب ماذا تعني؟ اوبننج سناب هو عباره عن هارش ساوند، انا بسمع مباشره بعد الاس 2. اوكي، يعني هو عباره عن الاوبننج سناب هي عباره او اس اختصارها. تمام. هي عباره عن صوت قلب اضافي، تمام، اكسترا هارت ساوند، بيكون هارش، صوت نبرته عاليه. متى بصير؟ بالايرلي دايستول. تمام. بعد الاس 2 مباشره، فبالتالي انا بسمع اس 2 اوبننج سناب بعدين ميرمر. اوكي. وحكينا عنها بالضبط انها بتصير بالميترال ستينوسيس. ف طيب، وبالنسبه للو بيتش دايستوليك ميرمر، يعني اول شيء بسمع اوبننج سناب ببدايه الدايستول، بعدين لو بيتش دايستوليك رامبل اند بري سيستوليك اكسنتويشن. رامبل يعني لو بيتش ساوند، تمام، صوت منخفض النبره، تمام، بس بكون خشن. اوكي. فبسمع بعد الاوبننج سناب مباشره بسمع لو بيتش دايستوليك رامبل، وبسمع كمان بري سيستوليك اكسنتويشن. قبل السيستول بترجع ايش؟ ترجع ايش؟ اكسنتويشن، بيرجع في خشونه بالصوت، بدل ما تكمل رامبل بتصير ايش؟ بريسيستوليك اكسنتويشن. تمام. هاي المعلومات جدا مهمه. طيب، كونه انا الصوت رامبل، لو بيتش رامبل ساوند، الافضل اني اسمعه ايش؟ باستخدام البيل اوف ذا ستيثوسكوب عند الابيكس. اوكي، سو هي بيست على البيل اوف ذا ستيثوسكوب بالليفت لاترال ديكوبيتس بوزيشن، بكون على الليفت لاترال سايد، وبسمعها لوين حكينا على الابيكس. سو الاس 2 is followed by opening snap زي ما حكينا. مباشرة بعد الاس 2 بسمع opening snap، وحكينا شو يعني opening snap. اوكي. opening snap هو extra hard sound بسمع مباشرة بعد الاس 2 زي ما حكينا بالايرلي diastole. The distance between الاس 2 and the opening snap can give indication as the severity of the stenosis. تمام. قديش في ديستانس بين الاس 2 بين الاوبننج سناب، هاي بيحدد لي قديش السيفيريتي تبعت الميترال ستينوسيس. كل ما كان الاوبننج سناب اقرب على الاس 2 كانت حاله المريض او حاله الاستينوسيس اسوء واسوء. اوكي. طيب، ميرمر از فولد باي ايش؟ الاود اس 1. تمام. هون قاعد بشرح بالاشياء اللي حكينا نفسها فوق. انه بعد الميرمر بصير في عندي لاود اس 1. الاس 1 بيكون ايش؟ لاود ساوند. لاود اس 1 may be the most prominent physical finding عندي. الموست prominent physical finding في الميترال ستينوسيس هو اللاود اس 1. اوكي. طب with long standing disease
will find signs of right ventricular failure، لانه حكينا ايش السبب. ايش هي signs of the right ventricular failure؟ يكون في عندك jugular venous distension، hepatomegaly واسايتس، تمام. وايضا راح يكون في عندي pulmonary hypertension. كيف اسمع البلمونري hypertension؟ بيكون ايش؟ loud P2. ايش هي البي 2 بالضبط؟ هسا الاس 2، تمام، الاس 2 هي مكونه بشكل اساسي اصلا من ايش؟ حكينا من اغلاق الايورتيك فالف والبلمونري فالف، تمام. فبالتالي مكونه من A2 وبي 2. البي 2 هو صوت اغلاق البلمونري فالف، والاي 2 هو صوت اغلاق الايش؟ الايورتيك فالف. فبشكل اكيد طبيعي اذا انا سمعت البي 2 معناته انا عندي pulmonary hypertension. اوكي. اذا كملخص جدا سريع، الهارت ميرمرز هي عباره عن اصوات بتطلع بالقلب نتيجه التيربulent بلد فلو عندي جوا القلب او جوا اللارج فيزلز. اوكي. لانه اصلا بشكل نورمالي البلاد لازم يمشي بشكل لامينار فلو ويكون سايلنت، ما في عندي صوت، الا اذا صار في عندي ستينوسس زي ما حكينا هسه، او اذا صار في عندي ريجاج زي ما راح اشرح لكم لقدام، او اذا صار في عندنا شنتنج، صار في عندي ايش؟ ثقب بالهارت، او صار في عندي زياده بالتدفق داخل الهارت. فبالتالي بصير في عندي انا زي اضطراب في الفلو تبع البلاد، فبالتالي رح اسمع عندي ميرمرز. اي ميرمرز بدنا نسمعها لازم نوصفها حسب التايمينج تبعها، اذا كان سيستوليك ميرمر ولا دياستوليك ميرمر ولا كونتينيوس ميرمرز. سيستوليك يعني بسمعها خلال السيستول، دياستوليك بسمعها خلال الدياستول، وكونتينيوس بسمعها خلال السيستول والدياستول. المايترال ستينوسس بسمعها في الميد ليت ديستول. اوكي. فهاي المعلومة جدا مهمة. طيب نيجي الآن على الأيورتيك ستينوسس. الأيورتيك ستينوسس بالضبط وإيش بصير فيها بالضبط؟ الآن الأيورتيك ستينوسس رح نسمع فيها ejection systolic murmur، بين قوسين اسمه كريسندو ديكريسندو. هذا الاسم بدنا نحفظه. اوكي. اذا ايش نوع الميرمر؟ هو سيستوليك ميرمر، تمام. اذا في الايورتيك ستينوسس انا راح اسمع سيستوليك، تمام، سيستوليك ميرمر. ايش بالضبط نوع السيستوليك ميرمر؟ سيستوليك ميرمر يعني بصير بتوين الاس 2 والاس بتوين الاس 1 والاس 2، تمام. طبعا السيستوليك ميرمر بالاساس هم نوعين، هم النوع الاول اسمه ايجكشن سيستوليك ميرمر كريسندو ديكريسندو، والنوع الثاني اللي هو هولو سيستوليك اور بان سيستوليك ميرمر، تمام. اذا الايورتيك ستينوزس هو عباره عن سيستوليك ميرمر نوع ايجكشن سيستوليك ميرمر، ايجكشن سيستوليك ميرمر. اوكي. اللي هو الكريسندو ديكريسندو. السبب انه انا الدم بده يطلع من خلال الايورتيك فالف على الايورتا، بس الايورتيك فالف فيها ستينوسس، فيها شويه تضيق، تمام. فاذا راح اسمع انا الميرمر بيكون هارش ساوند، كريسندو ديكريسندو بيكون اسمه زي ما حكينا. راح اسمع وين؟ على الرايت ابر استرنال بوردر، بصير له راديشن على الكاروتيدز. اذا السبب له هو اوبستراكشن بالليفت فنتريكل فلو، ليفت فنتريكل اوت فلو، راح يعمل عندي ليفت فنتريكولار هايبرتروفي. ليش؟ انا بحاول اطلع الدم من الليفت فنتريكل عن طريق الايش؟ الاتريوم، بس الاتريوم متضيق، فرح يتجمع الدم عندي بالليفت فنتريكل، وبالتالي راح يصير في عندي ايش؟ هايبرتروفي او توسع بالليفت فنتريكل. وحكينا اي شيء بصير على الليفت بيكون على الليفت بيكون سيفير اكثر، وبالتالي بصير عندي left ventricular hypertrophy. when the aortic valve falls below 1 سنتيمتر مربع the cardiac output fails to increase with exertion. طيب الآن إذا صار عندك تضيق ونزلت مساحة الايورتيك فالف لتحت ال1 سنتيمتر مربع، ايش راح يصير بالكاردياك اوتبوت؟ راح يحاول جسمك يزيد من الكاردياك اوتبوت، تمام، الى حد ما. بعد راح يصير عندك فيلينج بزياده الكاردياك اوتبوت مع الاكزيرشن، وراح يصير في عندي ايش؟ انجينا، ذبحه صدريه، تمام. طيب لونج ستاندينج الايورتيك ستينوسس ايش راح يصير في عندي؟ دايليتيشن في الليفت فنتريكل، راح ينتهي الموضوع ببروجريسيف ليفت فنتريكولار ديسفانكشن. with severe aortic stenosis left ventricular dilatation pulls the mitral valve annules apart، وراح يعمل ايضا mitral regurg. يعني صار الايورتيك ستينوسس بيعمل mitral regurg. كيف؟ بيعمل دايليتيشن بالليفت فنتريكل، الدايليتيشن تبع الليفت فنتريكل راح يحاول يسحب الميترال فالف انيولز ابارت، يبعدهم عن بعض بسبب الدايليتيشن هذا. يعني تطلعوا انا هون راح يصير في عندي ايش؟ توسع بالرايت فنتريكل، فبالتالي راح اسحب الكورديت ديناي لهون ولهون، وبالتالي راح يصير في عندي ايش؟ راح يبعدوا شوي عن بعض الورقات، وراح يصير في عندي ايضا مايترال ريجيرج او ارتجاع وعوده الدم عن طريق المايترال فالف الى الايش؟ الاتريوم. الاسباب للايورتيك ستينوسس من ضمنها الروماتيك فيفر، لانه الروماتيك فيفر مش بس بتاثر على المايترال، بتاثر ايضا على الايورتيك، تمام. واهم شيء الكالسيفيكيشن، سواء كان الكالسيفيكيشن كونجينيتالي ابنورمال بايكاسبيد ايورتيك فالف انولد فيه وهو ابنورمال عليه كالسيفيكيشن، او كالسيفيكيشن للتراكاسبيد ايورتيك فالف بالالدرلي بيشنت.
مع زياده العمر بصير في كالسيفيكيشن على الفالف. كالسيفيكيشن على الفالفز مع العمر بيعمل عندي ايورتيك ستينوسس، والكالسيفيكيشن ممكن يكون كونجينيتال بتنولد فيه ايضا. طيب بالنسبه للميرمرز اللي راح اسمعها زي ما حكينا بتكون هارش كريسندو ديكريسندو سيستوليك ميرمر، بنسمعها على السكند رايت انتركوستال سبيس، وبصير لها راديشن على ايش؟ الكاروتيد ارتريز. طيب ايش يعني كريسندو ديكريسندو بشكل جدا سريع؟ كريسندو ديكريسندو هو عباره عن زي مصطلح بس بوصف لك قديش شده الصوت اللي انت قاعد بتسمعه مع الميرمر مع الزمن. اوكي، يعني كريسندو يعني ايش؟ انا عندي الشده تبعت الصوت قاعده بتزيد تدريجيا، بتصير اعلى، بتزيد شوي شوي بتصير اعلى. تمام. الديكريسندو العكس، بتخف شوي شوي بتصير ايش؟ اخف. فبالتالي الصوت تبع الايورتيك ستينوسس بيكون كريسندو ديكريسندو ميرمر، يعني ببلش ايش؟ ببلش خفيف بعدين بصير اقوى بعدين برجع يخف مره ثانيه. تمام. وهذا المقصود في الكريسندو ديكريسندو سيستوليك ميرمر. بالاضافه انه الاس 2 رح تكون سوفت اس 2. الاس 2 بالعاده بنسمعها لما يسكر الايورتيك فالف والبلمونري فالف. طب تخيل انه الايورتيك فالف اصلا هو فياته تضيق وهو تقريبا مسكر، رح يكون الاس 2 ايش؟ سوفت. وكل ما كان الاس 2 سوفتر اكثر كل ما كان ايش؟ الايورتيك ستينوسيس مور سيفير. وايضا في الايورتيك ستينوسيس رح نسمع اس 4 اذا كان الديزيز ايش؟ بروجريسيف، لانه المشكله في الايورتيك فالف. ايش اشياء مهمه هون؟ طيب اوكي، احنا لاننا بنشرح فقط الميرمر فانا ما راح اجي على الاشياء لانها هاي عباره عن يعني جزء من الباطني، فخلينا على الميرمرز. اوكي طيب نيجي هون على الايورتيك ريجرجيتيشن. تمام. انا بالنهايه راح اجمع لكم كل الاشياء اللي حكيناها هيك مخطط سريع، يعني هيك دقيقه احكي لكم عن كل الميرمرز مره واحده. طيب الايورتيك ريجرجيتيشن او الارتجاع عن طريق الايورتيك فالف له اسم ثاني ايورتيك انسفشنسي. تمام. ايش السبب هون؟ انا عندي inadequate closure للايورتيك فالف ليفلتس، الورقات تبعت الايورتيك فالف مش قاعده بتسكر منيح، فبالتالي في دم قاعد بيرجع. تمام. the regurgent blood flow increases left ventricular end diastolic volume. شو يعني end diastolic volume؟ هي كميه الدم يلي بتضل في الليفت فنتريكل في نهايه الدايستول. تمام. فبالتالي بضل عندي كميه دم اكبر بالليفت فنتريكل وما بتنضخ عن طريق ايش؟ الايورتيك فالف لا الايورتا والى باقي اعضاء الجسم. طيب ايضا بصير في عندي فيها left ventricular dilatation and hypertrophy بسبب الريسبونس عشان احافظ على الستروك فوليوم اللي هي كميه الدم اللي بضخها الجسم and prevent the diastolic pressure from increasing excessively. طيب over the time الكمبنساتوري ميكانيزم كلياتها بتوقع، بالتالي بصير في عندي ايش؟ زياده الليفت سايدد pulmonary pressure. الليفت سايد من الهارت والبلمونري ارتريز بزيد البريشر فيهم، وبصير في عندي left ventricular ejection fraction is usually normal until advanced disease. طيب ايش اسباب الايورتيك ريجيرج؟ في اسباب اكيوت في اسباب كرونيك. اكيوت اشهر شيء الانفكتيف اندوكاردايتس والايورتيك دايسكشن. طبعا الايورتيك دايسكشن هاي ميديكال ايمرجنسي اصلا يعني. تمام. اللي هو انسلاخ بالايورتا بكون فيها فولس لومر بليدنج والى اخره. تروما واياتروجينيك ممكن بسبب العمليات الجراحيه خلال الفيلد ريبليسمنت سيرجري اللي عندي. كرونيك ممكن تكون برايمري فالفولار او ايورتيك روت ديزيز. البرايمري فالفولار كوزز زي الروماتيك فيفر اللي بتضل تطلع عنا بكل مكان، باي كسبت ايورتيك فالف. من الايورتيك فالف الشخص ينولد عنده بس ورقتين في الايورتيك فالف. في المارفان سيندروم اقراوا عنها، وفي الاهلرز دانلوس سيندروم برضه اقراوا عنها، هاي تبعت الكونكتيف تيشو ديس اوردر، والانكيلوزنج سبونديلايتس والسيستميك لوبس اريثروماتوس او الذئبه الحمراء الاس ال اي. الايورتيك روت ديزيز زي السيفالايتيك ايورايتس، اوستوجينيسيس امبرفكتا، ايورتيك دايسكشن، بهجت سيندروم، ريتر سيندروم، ان سيستماتيك هايبرتنشن. مش كثير مهمه هاي الاشياء. طيب ايش اللي راح يصير بالضبط عندي الان في الايورتيك ريجيرج؟ في الايورتيك ريجيرج انا راح اسمع داياستوليك، وهاي مهمه، داياستوليك ميرمر. تمام. راح اسمع داياستوليك ميرمر، تحديدا راح اسمع ايرلي داياستوليك ميرمر. اوكي. فبالتالي يلي راح يصير في عندي widening pulse pressure and bounding pulse and head bobbing. اوكي. راح اسمعه افضل اشي الايرلي diastolic murmur بسمعه على الليفت sternal border لما يكون المريض sitting forward. اوكي. ف widening pulse pressure ليش انا بصير في عندك widening pulse pressure؟ بسبب زياده markedly increase بالsystolic blood pressure with decreased diastolic blood pressure. هذا المقصود في الوايدنينج pulse pressure. نسبة السيستول على الديستول ايش؟ بتزيد، لانه انا عندي السيستول بزيد بس الديستول قاعد بايش؟ بينقص، فبالتالي بصير في عندك widening pulse pressure. هذا المقصود فيها. وحكينا عن اللي هي البلو ديكريسندو او diastolic decrescendo ميرمر، قاعد بتقل الشده فيه زي ما حكينا، بيستيد على ليفت ستيرنال بوردر زي ما حكيت لكم. والووتر هامر بالس او الكوريجان بالس rapidly increasing pulse that collapses suddenly as arterial pressure decreases rapidly in late systole and diastole can be
palpated at wrist or femoral arteries. مش كتير مهمة هاي المعلومة. أهم إشي تعرفوا إنه بكون هو early diastolic murmur بس مع wide pulse pressure أو بحس بالwide pulse pressure عفوا، وبالإضافة لل blowing decrescendo pattern أو ال diastolic decrescendo murmur. murmur intensity increases with sustained hand grip لأنه الهاند جريب بتزيد من systemic vascular resistance، وبالتالي بتعمل عندي increase the backflow throughout the incompetent aortic valve. فهاي أهم الشغلات فيه. طيب نيجي الآن على الميترال ريجيرج. mitral regurg ايش يلي انا بسمعه بالضبط، او ايش نوع الميرمرز اللي انا بسمعها في الميترال ريجيرج؟ طيب الميترال ريجرجيتيشن انا عندي ارتجاع للدم عن طريق الميترال فالف، تمام؟ لانه عندي مشكله بالورقات تبعيت الميترال فالف. انا راح اسمع في الميترال ريجرجيتيشن هولو سيستوليك اور بان سيستوليك ميرمرز، يعني نوعه سيستوليك ميرمر تحديدا بان سيستوليك، تمام؟ او هولو سيستوليك، يعني خلال السيستول كامل انا راح اضل اسمع ميرمرز. اوكي، فبالتالي هو بيمتد من S1 ل S2 مباشرة، مش زي ما حكينا قبل بين الأس 1 والأس 2، لا هو بضل من خلال الأس 1 للأس 2. اوكي، السبب انه انا في عندي شانتنج او ريجرجيتيشن زي ما حكينا، تمام؟ افضل شيء اسمع الميترال على الابيكس، الميترال ريجرج بسمعه على الابيكس وبصير في له راديشن على الاكزيلا اصلا. اوكي، كيف بصير الميترال ريجرج؟ اما اكيوت او كرونيك. اكيوت بسبب الابربت اليفيشن للليفت اتريال بريشر، يرتفع البريشر بالليفت اتريا بشكل فجائي، تمام؟ in the setting of the بس بيكون عندك left atrial left atrium normal size and normal compliance. فبالتالي ايش الان اذا زاد البريشر فيها فجأة بالليفت اتريا رح يبلش الدم ايش يصير في له باك فلو على البلمونري سيركيوليشن، ورح يسبب عندي بالمونري ايديما. هاي المعلومه جدا مهمه. اذا مع الميترال ريجارج بكون في عندي بالمونري ايديما. الكارديك اوتبوت بتنزل لانه بسبب قله الفورورد فلو because of decreased forward flow so high potential رح يصير عند شوك، تمام؟ طب بالكرونيك ايش بصير؟ الكرونيك بصير في عندك gradual elevation بالليفت اتريال بريشر مش مره واحده، فبالتالي بصير في عندي dilatation للليفت اتريال مع مرور الوقت والليفت فنتريكل، وبالتالي بالنهايه بنتهي بليفت فنتريكولار ديسفانكشن بسبب الدايليتيشن اللي عندي، وبلمونري هايبرتنشن بسبب الكرونيك باك فلو على البلمونري فاسكوليتشر. اوكي، الاسباب هي بالاكيوت بتكون اندوكاردايتس او مشكله بالبابيلاري ماسل، صار عندك رابتشر بابيلاري ماسل، تمام؟ او ديسفانكشن في البابيلاري ماسل، او مشكله في الكارديا تنديناي صار فيها رابتشر اللي بتثبت البابيلاري ماسل مع بتوصل البابيلاري ماسل مع الماترال فالف. كرونيك ممكن يصير في عندك ماترال فالف برولابس، تمام؟ او ايش الروماتيك فيبر او المارفان سيندروم او ايش الكارديو مايوباثي. طيب ايش اللي راح اسمعه؟ هو السيستوليك ميرمر من اس 1 لاس 2، تمام؟ كونتينوس ثرو اس 1 ثرو اس 2. اوكي، وبسمعها على الابيكس زي ما حكينا، بتصير لها راديشن على الباك او على الكلافيكولار اريا حسب الليفلت يلي صار فيها انفولفمنت. ايضا راح يكون في عندنا اتريال فيبريليشن و dimensioned S1 widening S2 S3 gallop و laterally displaced BMI loud and palpable B2. من كل هذا الحكي بس اعرف انه هو هولو سيستوليك ميرمر بسمعه من خلال start with S1 and continuous on through S2 على الابيكس راديشن على الباك او الكلافيكولار اريا حسب البابيلاري ماسل الليف تبعت البابيلاري ماسل او الليفلت تبعت الكارديناي او سوري البابيلاري ماسل الانفولد. طيب نيجي الان على الترايكاسبيد ريجيرج. الترايكاسبيد ريجيرج ايضا راح اسمع فيها هولو سيستوليك او بان سيستوليك ميرمر. اوكي، بسمعها على الليفت لور ستيرنال بوردر وبتزيد مع الانسبيريشن، تمام؟ دائما خذوها قاعده the right sided murmurs increases with inspiration، تمام؟ so the tricuspid regurg سببها failure of the tricuspid valve to close completely خلال السيستول، فبالتالي بصير في عندك regurgitation للبلاد على الرايت اتريوم، تمام؟ بحكي لك 70% تقريبا من النورمال ادلتس عندهم mild physiological tricuspid regurg as seen على الهاي ريزوليوشن ايكوكارديوغرافي. much smaller percentage of people are actually symptomatic اصلا. اوكي، ايش الاسباب؟ tricuspid regurg 90% من الاسباب بتصير في البيبل يعني عندهم anatomical normal valve leaflets and cords، يعني بيكون normal anatomy. اوكي، tricuspid regurg secondary دائما للرايت ventricular dilatation. اي شيء بيعمل رايت ventricular dilatation رح يعمل عندي enlargement بالترايكاسبيد اورفيس، فبالتالي رح يعمل عندك ترايكاسبيد ريجيرج، سواء كان left ventricular failure هو الموست كومن كوز عندي، سواء كان right ventricular infarction inferior wall myocardial infarction core pulmonale بسبب البلمونري hypertension. اوكي، ممكن يكون اندوكاردايتس ترايكاسبيد اندوكاردايتس اذا كان في عندك IV drug users. اوكي، ممكن بسبب الروماتيك هارت ديزيز، ممكن الابستن انومالي
الابستن انومالي عباره عن congenital malformation في التراكاسبيد فالف اصلا، بكون في عندك downward displacement بالفالف. تمام. طيب اسباب ثانيه ممكن الكارسينويد سيندروم، الاس ال اي، ممكن الميكزيماتوس فالف ديجنريشن. مش كثير مهم هاي الاسباب. بمني تعرفوا ايش الاشياء يلي راح نحسها. طبعا هو على الرايت، فبالتالي رح يصير عندك اسايتس، باتوميجالي ايديما، جوجلر فينوس ديستنشن، اللي هي الساينز والسيمتومز تبعت الرايت فنتريكولار فيلير حكينا عنها من شوي. اوكي. طيب اهم من اشي انسبيراتوري اس 3 لان حكينا هو بيزيد مع الانسبيريشن. تمام. بالاضافه لبلوينج هولو سيستوليك ميرمر. اوكي، اللي هي بلوينج يعني نفخات. اوكي، هولو سيستوليك ميرمر حكينا عنها. اوكي. طيب ايضا رح نشوف ايش عندهم اتريال فيبريليشن. طبعا ال اس بي اللي هي اللي حكيت لكم عنها من شوي، اللي هي lower left sternal border. تمام. فانا بسمع البلوينج هولو سيستوليك ميرمر على الليفت لور sternal border. طيب وايضا رح اشوف شويه بالسيشن على الرايت رايت فنتريكولار بالسيشن، راح احسه على الليفت لور ستيرنال بوردر. اوكي. نيجي الان على الميترال فالف برولابس. الميترال فالف برولابس يعني خلينا، هو فالفولار هارت ديزيز. يعني الميرمرز اللي فيه هي عباره عن ميد تو ليت سيستوليك ميرمر. تمام. اذا ميد سيستوليك او ليت سيستوليك ميرمرز. اوكي، او ليت سيستوليك كليكس. فقط هذا الاشي اللي له علاقة في الميرمرز اللي راح اسمعه. برولابس اسمه ما يكون بالويكنس، يعني انا عندي ويكنس بالميترال فالف. اوكي، هذا المقصود في البرولابس. روماتيك هارت ديزيز شرحنا عنه من شوي. infective endocarditis as a cause of murmurs، وحكينا عنها باكثر من مكان، فما ضلش اشياء كثير مهمة للموضوع. اوكي. في الاندوكاردايتس بانواعها المختلفه بغض النظر، كلها بتعمل هذا الحكي. طيب الان بشكل جدا سريع نستجمع اهم المعلومات اللي حكيناها كميرمرز من البدايه. الهارت ميرمرز هي عباره عن اصوات سببها التربلنت بلاد فلو. تمام. اما داخل الهارت او داخل ايش اللارج فيزلز اللي عندي، لانه الدم بشكل نورمال حكينا بيمشي از لامينار فلو، فبالتالي بيكون سايلنت الا اذا صار في عندي ستينوسس او ريجرجيتيشن او شنت او ايش زياده بالتدفق، راح يصير في عندي ايش اضطراب في اللامينار فلو عندي، فبالتالي رح نسمع عندي ميرمرز. حكينا اهم شيء نصنف الميرمرز لسيستوليك، دياستوليك او كونتينيوس ميرمرز. اوكي، صنفناهم ايش كسيستوليك ميرمر. مين الاشياء اللي بتعمل سيستوليك ميرمر؟ كلمه سيستوليك ميرمر يعني بتصير بين الاس 1 والاس 2. صنفناها او قسمناها لقسمين: ايجكشن سيستوليك ميرمر. تمام. الايجكشن سيستوليك ميرمر اللي هي كريسندو دي كريسندو. تمام. الكريسندو دي كريسندو ايش سببها؟ ايورتيك ستينوسيس. تمام. او بالمونري ايش ستينوسيس، بالمونري ستينوسيس. او ممكن يكون السبب تبعها اتش اس ام، ما حكيناش اتش سي ام سوري، هو الهايبرتروفيك كارديو مايوباثي. تمام. الهايبرتروفيك كارديو مايوباثي بكون في عندي ايش سيستوليك ميرمر، اسمها على الليفت ستيرنال بوردر، بتزيد مع الفالزافا مانوفر. اوكي، وبتقل مع السكواتنج. سببها الرئيسي هو دايناميك ليفت فنتريكولار اوت فلو اوبستراكشن. هاي المعلومات اكتبوها عندكم لانها مهمه. طيب القسم الثاني من السيستوليك ميرمر بنسميها هولو سيستوليك اور بان سيستوليك ميرمر. تمام. اللي هو بكون ممتد من اس 1 لحديت الاس 2، بينما الايجكشن سيستوليك ميرمر او الكريسنتو تي بتكون بين الاس 1 والاس 2، ان بتوين يعني جاي بالنص. تمام. البان سيستوليك بتكون سببها اما مايترال ريجيرج او ترايكاسبيد ريجيرج. اوكي، او ممكن يكون سببها ventricular septal defect. تمام، مشكله بالسبتم. بالventricular septal defect راح اسمع loud harsh sound على الليفت sternal border. طيب نيجي الان على الدياستوليك ميرمر. اوكي، الدياستوليك ميرمر. كدياستوليك ميرمر، الدياستوليك ميرمر دائما بتكون باثولوجيكال، على عكس السيستوليك كان في منهم جزء فيسيولوجيكال. الدياستوليك دائما ايش باثولوجيكال، وبتصير بين الاس 1 والاس 2. تمام. طيب الدياستوليك ميرمر هاي ممكن تكون ايرلي دياستوليك ميرمر. بالايرلي دياستوليك ميرمر هم الايورتيك ريجرجيتيشن حكينا، والبلمونري ريجرجيتيشن. اوكي، بلمونري ريجرجيتيشن. البلمونري ريجرجيتيشن بتشبه كثير الايورتيك ريجرجيتيشن، لكنها جاي وين؟ بالجهه الشمال من فوق فقط، ما في اي اختلاف ثاني، عشان هيك ما حكينا عنها. طيب في عندنا الان ميد دياستوليك ميرمر. الميد دياستوليك ميرمر ميد ليت سوري ميد اوكي ميد ليت
diastolic murmur اللي هو مين؟ الميترال stenosis والترايكاسبيد stenosis. mitral stenosis and tricuspid stenosis. اوكي. طيب واخر نوع من انواع الميرمرز عندي continuous murmur. تمام. الكونتينيوس انا بسمعه خلال السيستول والديستول. تمام. الاسباب بيتن داكتس ارتريوسس اللي هو congenital anomaly. تمام. بيتن داكتس ارتريوسس بنسميها machinery murmur. تمام. بتكون على الليفت انفرا كلافيكولار تبعها. اوكي. فقط هاي هي الميرمرز بشكل جدا سريع. تمام. اهم اشي نعرف انه الاشياء اللي وين بنسمعها بالضبط، مهم نعرف وين مكانها بالضبط ولوين بصير لها راديشن وين بنسمعها افضل اشي. تمام. الميرمرز لها جريدنج من جريد 1 الى جريد 6. جريد 1 barely heard، جريد 2 soft، جريد 3 بتكون loud، جريد 4 بتكون thrills، وجريد 5 بتكون very loud، وجريد 6 انا بقدر اسمعها بدون ايش السماعه. اوكي. اهم شيء تعرفوا الاماكن الاسكالتيشن ارياز اللي عندي. الايورتيك انا وين بسمع؟ اذا بدي اسمع شيء على الايورتيك وين بسمعه؟ على الرايت سكند انتركوستال سبيس. البولمونيك على الليفت سكند انتركوستال سبيس، هذا اماكن الفالفز على الاسكالتيشن. التراكسبيد بسمعها على الليفت لور ستيرنال بوردر، والمايترال بسمعه على الابكس. وين الابكس؟ على الفيفث انتركوستال سبيس بالميد كلافيكولار لاين. اوكي. حكينا عن الفسيولوجيكال ميرمر لازم نعرفها. الفسيولوجيكال ميرمر بتكون بتصير بدون ما يصير عندي مرض، زي الانيميا والبريجنانسي والفيفر والهايبرثايروديزم بالاطفال. اوكي. بتكون سيستوليك وبتكون سوفت، ما في سيمبتومز ولا فيها راديشن. تمام. طيب في عندي ريد فلاكس اذا شفتها لازم مباشره انتبه انه انا في عندي باثولوجي اللي هي الدايستوليك ميرمر اللي حكينا اتس اولويز باثولوجيكال. لاود ميرمرز يكون جريد 3 وفوق اذا كان في عندي سيمبتومز زي السينكوبي او الديسنيا او الشيست بين، واذا صار في عندي راديشن، او اذا في عندي ابنورمال بلسز. هذول كلياتهم ايش؟ ريد فلاجز عندي. تمام. تجميع على اهم الشغلات: السيستوليك ميرمرز الايورتيك ستينوسيس بتروح على الكاروتيدز، الميترال ريجيرج على الاكزيلاري تراكاسبيد ريجيرج خلال الانسبيريشن، الهايبرتروفيك كارديوميوباثي بتزيد مع الفالزافا مانوفر هي هولدنج بريث، فنتريكولار سيبتال ديفكت بتعطيني ايش؟ لاود ساوند. كدايستوليك ميرمر عندك الايورتيك ريجيرج بتكون ايرلي دايستوليك بلوينج، والميترال ستينوسيس بتكون رامبلينج بلس اوبننج سناب. اهم اشي التايمينج تبعنا. اوكي. هل هو سيستول ولا هل هو ايش؟ دايستول. هذا اهم من اشي. وهيك كانت كل الميرمرز حكينا عنها. طيب بشكل جدا سريع في عنا شيء اسمه مانوفرز معينه بنخلي البيشنت يعملها، هي بتغير وبتخليني اسمع الميرمرز، بتغير من الفلو تبع البلاد، وبتخليني اسمع الميرمرز بشكل اوضح. اول شيء الفالزافا مانوفر. الفالزافا مانوفر بتقلل من اغلب الميرمرز. تمام. الفالزافا مانوفر اقراوا عنها، هي بتقلل من البريلود. تمام. فبالتالي اغلب الميموريز عندي بتقل فيها، بس بالهايبرتروفيك كارديوميوباثي والميترال فالف برولابس بيزيدوا. اوكي. سكويتنج برضو اقرا عن سكواتنج بتزيد من البري لود والافتر لود، فبالتالي اي ايورتيك ستينوسيس او ماترال ريجيرت راح يزيد، بينما الهايبرتروفيك كارديوميوباثي والميترال فالف برولابس بقلوا. الهاند جريب حكينا عنها بتزيد من الافتر لود، فبالتالي اي ميترال ريجيرت او ايورتيك ريجيرت او فنتريكولار سيبتال ديفكت بيزيدوا، بينما الايورتيك ستينوسيس بتنزل. في عندي اخر مانوفر اللي هي الانسبيريشن، بتزيد من الفينس ريتيرن على الرايت سايد، فبالتالي اي رايت سايد ميرمرز عندي راح تزيد. وهيك ان شاء الله بنكون خلصنا الميرمرز مع المانوفرز مع الاساسيات اللي حكينا عنها. بحس اذا بتسمعوا كمان فيديوهات على اليوتيوب لاصوات الميرمرز ممكن ايضا تستفيدوا من الموضوع اكثر واكثر. يعطيكم العافيه يا رب وكل التوفيق.